وحياة والدك مفيش واحد بتاع ورد قريب بقى عشان نزوق العربية، احنا عرسان بقى. ورد لقينا فاتك تاني شارع ايدك اليمين. على فين؟ ايه اللي على فين؟ عربيتك. شوف يا اخي بتعة. بتعة؟ ايه ده؟ بابا اسمه فتحي. شوف يا فتحي. دي مراتي ولا لا؟ ايوه مراتك. يبقى تروح معايا وتركب معايا. تركب معاك فين؟ تركب عربيتي. ايه عربيتك فين؟ عربيتك دي؟ وراي. ما تسيبنيش يا بابا. اسيبك ازاي؟ دي عربية؟ ده صندوق يا زوز. انا مش هرد عليك الاهانة دي دلوقتي. مع السلامة يا فتحي. مع السلامة. انا ما اسيبش بنتي لوحدها ابدا. يعني ايه؟ هركب العربية. اخش ازاي انا هنا؟ خش وسلك نفسك. سلك نفسك. رجلي. ارفع رجلك التانية. دول مهازر يا الله يا اهل الفلة فلالو فلا في تلفان. فين باب العربية دي؟ انا عايز اسكت. الباب بيركب في الشتاء بس. كده امان. وبرضه يا مهون على الصعب يا رب. اتجننت بتكلم العربيه؟ شش، لازم اقولها كلمه السر. كله يربط الحزمه وممنوع التدخين. اللي عاوز يدخن العربيه بتدخن لوحدها. قشفطه شويه. وحياه والدك زقه صغيره بس عشان البطاريه والجير بوكس جديد يتلينه. اثبت يا ابو حميد، مكتوب لك تسعد في النعيم ده كله. والناس هتقول ايه دلوقتي؟ يا هانم اسمحي لي اولا اهديكي زهرة الاوركيد. مش مهم كلام الناس، المهم ان حفيد الشربطلي باشا اللي هيجي للدنيا دي وما يعرفش مين ابوه ويمشي يغني يقول جئت لا اعلم من اين ولكني اعلم من اين اتيت. يا ماما ما حصلش، ده كذاب. هو كذاب ولا انت كذابه؟ اللي حصل حصل وانتهينا خلاص. يا حريه حريه، وانضم لهم الاوضه البحري. لا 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 لا، ليه ملوش لزوم. بلاش الاوضه البحريه يا حريه يا ابني عشان تقعدوا فيها. لا اسف يا عم. اسف اسف ليه؟ يعني مراتي هتعيش معايا في شقتي. ايه شقتك؟ لا مش ممكن طبعا. شوف العرايس. ده عشنا الجميل يا سولة. ايوه طب يا ابني ليه بس ما تقعدوش معانا؟ معلش يا عمي انا ما احبش اكون عال على حد. مراتي لازم تعيش معايا من مكسبي ومن شغلي. فتحي انا مش ممكن اسيب بنتي تتبهدل ابدا. لا انا اسف بقى، معلش دي مراتي شرعا وقانونا وبامر الحكومه ومحدش يجرؤ انه ياخدها مني.
وانا كمان ما يهونش عليا بهدلها. بابا. بابا ايه؟ مش انت اللي اخترتيه؟ حفيدة تشربط لي باشا تتجوز من غير زفة ولا فرح. يا سلام، ده اللي تعبك قوي. اسمح لي يا عمي تيزن. ما تقولش تيزن. يا حماتي. ولا حماتي، قول يا هانم. يا هانم ما هي زفتها في فرحتها في بيتها في عيشتها في زفتها. ماما، انت هتسيبيني اروح معاها؟ ما تضطرنيش اصحابك، فاهمة؟ الله، لأن ده حقي. أنا ما تفهمها يا عمي. عمي أنت نمت. ما تفهميها يا هانم، وبصوت واطي من فضلك. لا أعلي بقى، ده أنا الوحيد في الموقف ده اللي صوتي لا يعلو عليه صوت إلا. بقول لك إيه يا ابني، ما تخليك قاعدين معانا هنا. عن إذنك يا سيد. يلا يا حبيبتي، يلا يا سالم. طب لو سمحت من فضلك تطلع تجيب هدوم. لا لا لا، مفيش عندي هدوم، أنا عاوزها كده، وبعدين أنا هجيب لها كل اللي نفسها فيه. إيه أنت هتسيبوني؟ لا أنا حاجة أوصلك. وانا كمان هاجي معاك. تيجي معاك فين؟ انا عايزك، انت عارفه هو هيودينا في انهي داهيه. لا